نحكي هون على ال conventions او terminology. On jacks cylinders. إذا عندي سلندر وعندي هون هذا الجزء وهي ال rod من هون، وراح يكون عندي bolt وعندي bolt. هذا كله بنسميه jack. أحد التعريفات أو الأسماء اللي بنسمي كل هذا بنسميه jack. هاي القطعة هون ممكن في ناس بسموها ال rod أو ال ram أو ال plunger أو ال piston. okay، هاي اللي هي المتحركة هون، هاي بعض أسماء مختلفة. هذا الجزء من هون اسمه سلندر، رغم انتم بتسموه كله سلندر مش هيك؟ بس هو إذا بدنا نكون نستعمل التعريف الصحيح أو ال terminology الصحيحة، فهذا الجزء هو السلندر، هذا الجزء هو ال rod أو ال ram أو ال plunger أو البستون، وكل ال arrangement هاي اسمها jack. هذا ال end من هون بنسميه cap end. بتعرف شو يعني cap؟ طاقية على فكرة، مرات نستعمل cap، شيء غطا زي غطا، ها؟ هذا ال cap end وهذا بنسميه rod end. واخر شيء بنقول اذا كان هذا السلندر طالع لبرا كامل بهذا الشكل بنقول انه retract extended. واذا كانوا على الاخر بنقول fully extended. واذا كان هذا السلندر بالوضعيه هاي او ال rod بالوضعيه هاي من هون فبنقول retracted. واذا كانوا على الاخر بنقول fully retracted. okay، هاي بس terminologies حتى نكون عارفين هاي ال terminologies بشكل صحيح.